الشتا ده بيتلف كل حاجة في العجلة، يتقل حركات الجشمات، ياكل لقم الفرامل. صراحة الفرامل الديسك أكتر عملية في الشتاء عن الفرامل الفي. يعني فرامل الفي بتتنحل نحل. طبعا أنا عندي مشوار ومستعجل عليه دلوقتي، يا رب أعرف ألحقه. طبعا انا كده وما عرفتش ارفع دبل، الجرس عندي محتاجه تتظبط. بحاول اظبط الرجلاش وانا ماشي بحيث ان الكابل يتشد ويرفع على الترس، بس هي مش عايزه تجيب خالص. عايزة تتحول، مش فاضي اظبط ولا استنى، طلعت على طول.
السرينة فاصلة بسبب الشتا دخلها مية. طبعا السرينة من الأجزاء الرخيصة والأجزاء التعبانة الجودة. سرينة شعبي يعني اللي احنا عارفينها اللي هي ال5 سلوك دي، مضبوط السرعة عكس الاكسسوارات الأصلية ما شاء الله اللي على الجدون ديت ما بتتأثرش بالمية نهائي. يلا يا جدعان ولا ايه؟ اكسجين. الدنيا بدأت تبقى شوية بحيث ان انتوا تشوفوا السرعة معايا وانا ماشي، بس لما اوصل مشواري عشان انا محتاج كل جزء من الثانية مش نافع اقف وانا جالد شوية دلوقتي. اخيرا انا طلعت على الدبل، هنزل عليه تاني عشان الزحمه. تشتي عليا والله يا جدعان، ما عنديش وقت انا. يلا بس ايوه عليك يا جدع. حتى الترماي هيعدي، شكلكم قاصدين تأخروني، ربنا المستعان. الترماي فاضي ليه كده؟ طبعا زي ما نصحتكم قبل كده ان انت تسيب مسافة بينك وما بين الترماي،
عشان وارد تلاقي واحد عامل فيها شبح وقف لك على الباب مطلع نص جسمه من بره، ممكن بقى يزاولك يهزر يمد ايده. ما تعرضش نفسك للمسخره وقله الادب دي، وسيب مسافه بينك وما بينه. الطب ده عالي قوي. الدنيا عماله تنقط نقط خفيفه، بس شكلها تقوم مديها واحده كده عليا زي ما اخدتها اول امبارح. المشكله ان انا مش لابس ووتر بروف دلوقتي، فلو شدت هنتظبط. احنا قربنا نوصل يعني.